بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماهير العراقية الأصيلة، إن شاء الله مباراة المنتخب الناشئين، مباراة مع كوريا الجنوبية وماليزيا وعمان، أول مباراة ب1:30 يوم الخميس. إن شاء الله التوفيق لمنتخبنا بقيادة الكابتن قحطان كثير. احنا نمرض ولا نموت، دائما احنا نمرض ولا نموت. ان شاء الله منتخبنا قادر، منتخب الناشئين بقيادة قحطان كثير، وانتم ابطال، احنا قدها وكنا العراق غيرناها، ما والمتنا بتصفيات كاس العالم. انتم ابطال ناشئين العراق، براعم هم كانوا اشبال صاروا ناشئين، اي تزوير ما بيهم. ان شاء الله منتخب المستقبل بحيل الله بقيادة الكابتن قحطان كثير. ونشكر احنا صباح ارشد صباح الساعدي، المنسق الاعلامي ويا المنتخب، جاي يعطينا بث مباشر، جاي يعطينا هاي، نشكره احنا، وان شاء الله التوفيق. مباراة اول يوم، يوم الخميس ب1:30 ان شاء الله مع كوريا الجنوبية. ساندوا المنتخب الناشئين وانتم ابطال بحيل الله، وكل عام انتم بخير. اعذروني، ترى هاي الكلمة اخير مرة قلت لكم، وانتم ابطال ان شاء الله. مع تحيات علي الكينج.